السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل مع بعض مشروب سحري. المشروب ده جميل جدا خصوصا في فترة الشتاء وفترة البرد ونزلات البرد المتكررة. عايزة اقولك المشروب ده سحر، استحالة لو جربتيه مرة تستغنى عنه. هنحتاج ل4 حبايات من الليمون يكون حجمهم كبير، عليهم نص معلقة من بيكربونات الصوديوم، وكمان هننزل بكوباية مية عادية جدا من الحنفية، وهنسيب الليمون منقوع لمدة 10 دقايق عشان نتخلص من اي مبيدات حشرية في الليمون. بعد مرور 10 دقايق هاخد الليمون ده اغسله غسله كويسه جدا بفرشه اسنان مخصصاها للمطبخ، وبعد كده هنرجع نشوف هنعمل كمان ايه. اتمنى منك لو اول مره بتشوفي قناتي ياريت تشوفي فيديوهاتي وتقيميها، ولو شايفاني بقدم محتوى هادف واستحق اللايك اتمنى تدعميني باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. هاخد الليمون هروح اغسله وهنرجع نشوف هنعمل ايه كمان مع بعض. خلاص كده بعد ما غسلت الليمون غسله كويسه جدا هنبدا دلوقتي نقطعه شرائح. هنقطع 3 شرائح رفيعه بالطريقه دي، والحبايه الرابعه هنعصرها عصير. كلنا طبعا عارفين فايده الليمون خصوصا في فتره الشتاء، مضاد حيوي طبيعي لالتهابات الشعب الهوائيه والتهاب البلعوم، كمان بيقضي على السعال نهائيا، بينظف الرئتين، علاج طبيعي لالتهاب الحلق والبرد والانفلونزا. كلنا عارفين طبعا في فترة الشتاء نزلات البرد المتكررة دي، بيقوي جهاز المناعة وبيساعد على الهضم، كمان مفيد جدا لالتهابات المفاصل، بيقلل من خطر الإصابة بالنوبات القلبية. خلاص كده هنقطع الليمون بالطريقة دي، وكمان هنتخلص من أي بذور فيه. شايفين يا بنات سمك الشريحة مناسب جدا، ما تخليهاش سميكة أكتر من كده ولا رقيقة أكتر من كده. شايفة سمكها ده مناسب جدا. وخلاص كده بعد ما قطعت 3 حبايات من الليمون لشرائح رفيعة جدا هناخد الحباية الرابعة وهنبدأ نعصرها. ولو الحباية اللي عندك حباية الليمون صغيرة اعصرها حبايتين او 3 براحتك مفيش مشكلة، اهم حاجة بس يكون فيها حوالي 3 معالق من العصير. هناخدها نعصرها دلوقتي. المشروب اللي هنعمله النهارده ده مضاد حيوي طبيعي وافضل بكتير جدا من المضادات الحيويه اللي بنشتريها، لان المضادات الحيويه بتضعف المناعه جدا يا بنات. عايزه اقولك بتسبب كوارث. انا معايا ابني كنت بديه مضادات حيويه كتير، عايزه اقولك ضعفت المناعه عنده جدا، ولحد دلوقتي بعالج في المناعه ومش عارفه بسبب المضاد الحيوي. خلاص كده هنبدا نعصر الليمونه بالطريقه دي. بحب اعصرها بالسكينه، بتنزل كل كميه العصير اللي فيها، انما بالعصاره بحس ان لسه الليمونه موجود فيها عصير، فبحب دايما استخدم الطريقه دي. لو حابه تعصريها بالعصاره براحتك مفيش مشكله. وخلاص كده بعد ما عصرت الليمون كده بقى عندي جاهز. هنشوف المكون اللي بعد كده ايه. هنحتاج لحوالي كده 4 5 فصوص من الثوم، وكلنا طبعا عارفين الثوم غني بفيتامينات أ وب وج، كمان فعلا بيحارب امراض كتيره جدا خصوصا في ايام الاصابه بنزلات البرد. عايزه اقول لك سحر، لو بس كل يوم كده على الريق خدتي كده حبايه من الثوم وبلعتيها، عايزه اقول لك بتقضي على كل المشاكل اللي عندك سواء برد سعال التهاب حلق، بيعالج امراض كتير جدا. هناخدهم طبعا هنغسلهم غسله كويسه جدا الاول، وهنقطعهم شرائح رفيعه جدا بالشكل ده. المكون الثالث اللي هو معانا هيبقى الجنزبيل، وكمان في مكون رابع العسل الطبيعي او عسل ابيض. هنجيب برطمان كده يكون نظيف، طبعا غسله ومعقمه كويس جدا الاول، وبعد كده هنبدأ نحط شرائح الليمون. حط كده حوالي نص الكمية. وهنبدأ نحط نص كمية الثوم. هنضيف دلوقتي نص معلقة من الجنزبيل البودر، وكلنا طبعا عارفين فايدة الجنزبيل يا بنات، مفيد جدا للآلام وعسر الهضم، كمان بيساهم في صحة الدماغ. هنضيف دلوقتي معلقة من العسل الطبيعي، والعسل مفيد جدا أثناء الإصابة بأدوار البرد، بيلين الحلق وكمان مضاد للبكتيريا وبيمنح الإنسان كده طاقة قوية جدا. خلاص كده هنضيف عصير الليمون، وهنكرر نفس الخطوة. هنضيف شرائح الليمون وبعد كده الثوم ثم الجنزبيل وبعد كده العسل. اتمنى من كل اللي بيشاهد الفيديو جرب الوصفه، لاني فعلا اقسم لك بالله كنز. المشروب ده ما بيفرقش التلاجة عندي طول فتره الشتاء، لانه فعلا سحر، بيعالج الكحه وبيعالج البلغم، بيعمل على طرد البلغم بصوره رهيبه، كمان التهاب الحلق التهاب الظهر. المشروب ده سحر فعلا، مضاد حيوي طبيعي قوي. ان شاء الله لو جربتيه مره استحاله تبطليه، ومكوناته كلها طبيعيه ومفيده وجميله جدا. هنضيف دلوقتي اخر حاجه معلقتين كبار من العسل يكونوا مليانين حلو.
هنضيف معلقة كمان، وخلاص كده هغطي البرطمان وهسيبه في التلاجة لمدة 24 ساعة قبل الاستخدام، عشان بس المواد كلها تتجانس مع بعض وكلها كده تختلط ببعضها، وبعد كده نشوف هنستخدمه ازاي. اتمنى منك لو وصلت لحد هنا في الفيديو تدعميني باللايك وكومنت حلو مني كده يشجعني على الاستمرار. خلاص كده هقفله كويس جدا وهدخله التلاجة، وتاني يوم هنرجع نشوف هنعمل ايه مع بعض او هنستخدم المشروب بتاعنا ازاي. خلاص كده تاني يوم شايفين كمية السائل اللي نزلت من الليمون مع العسل مع الجنزبيل والثوم، كمية رهيبة جدا. هنجهز المشروب ده ازاي؟ هنغلي مية في الكاتل الاول، بس في الاول هترجيه كده كويس جدا عشان كله يمتزج مع بعضه، وهتكوني مجهزة مية سخنة. هناخد كده شريحتين من الليمون، ولو الكحة عندك شديدة هتضيفي معلقتين من السائل ده، ولو الكحة خفيفة يبقى هتضيفي معلقة واحدة بس. المشروب ده يا بنات صالح للكبار وللصغار، طبعا ممنوع منه السيدات الحوامل او لو في حساسية من اي المكونات دي، لو في حد عنده حساسية من اي حاجة من المكونات اللي ضفناها يبقى ما يستعملش المشروب ده. طبعا ضفت معلقتين لان عندنا كحة شديدة جدا، فانا ضفت معلقتين بقطع الثوم اللي فيها. ودلوقتي هنضيف كده مية مغلية من الكاتل، وهندوبه كويس جدا. هتشربيه مره كل يوم الصبح قبل الفطار ومره قبل النوم، وعايزه اقولك اقسم لك بالله هتحسي بالنتيجه من اول كوبايه هتشربيها. المشروب ده كنز، اتمنى ان شاء الله يكون نال اعجابكم وتجربوا الوصفه وترجعي تقولي لي رايك في الوصفه ايه. المشروب بتاعنا النهارده صالح لمده شهر مع الاحتفاظ داخل التلاجة. وبكده الفيديو يكون خلص، واشوفك في فيديو جديد ومع السلامه.